عليكم، ان شاء الله راكم ديما بخير، جمعه مباركة للجميع. الف تحية لكم الناس الكل، الله يعطيكم خير على خير ان شاء الله. الفيديو اللي راح نديرو اليوم واللي هو على ال porte-filtre تاع groupe فولكس فاجن. الفيديو هذا شوف يعني كي نقولوا groupe فولكس فاجن اكيد نحكوا على groupe فولكس فاجن CRDI nouveau، puisque فيه porte-filtre يشبه لهذا. المرسيدس كيف كيف، ال 6 HDI généralement اللي فيهم porte-filtre كيما هكا فيه l'axe. هذا واش معناها l'axe هذا؟ درك انت الناس اللي يخدموا l'entretien اكيد يفهموني. درك انت تفتح ال bouchon من تحت ولا تاسبيري الزيت ولا، ومن بعد كي تفتح الفلتر علاش يجري الزيت من تحت؟ علاه؟ سؤال مطروح، علاش يجري الزيت من تحت بعد ما تفتح الفلتر؟ ما تقوليش انت يدخل الهواء، puisque حكاية فارغة هذيك. يدخل الهواء يدخل حتى من ال bouchon من تحت ولا من la jauge ولا من ال bouchon تاع remplissage d'huile. Les ال porte-filtre هذوما و les joints هذم واش خدمتهم؟ Les joints هذم يحكموا الزيت لهنا في الفلتر، يحكموه في الفلتر في ال porte-filtre باه ما يفرغش. علاش ما يفرغش ال porte-filtre؟ باه كي تنوض ال pompe à huile ال moteur ما يدورش الثانية هذيك بلا زيت. فهمتوا معايا علاش داروهم هذا بالضبط؟ Puisque باه ما يفرغش يدور juste تنوض ال porte-filtre معمر يطلع direct الزيت، ال circuit graissage، ال circuit lubrifiant كل معمر بالزيت، juste مع التخديمه الاولى جزء من الثانية الموتور كل يجريسي. هذا علاش يخلوا الموتور يتعمر الفلتر معمر بالزيت. الحاجة الثانية واللي هي كي تفتح يطلعوا هذم، كاين direct vanne لهنا اللي في الوسط، هذه تروح direct وين تروح؟ تروح direct ال carter. Donc انت كي تفتح هذو، تفتح ال porte-filtre يطلعوا les joints هذو من بلاصتهم، يفرغ ال porte-filtre. Donc انت معليش كي ما تبدلش les joints هذو، les joints الزوج هذوما، تتخيل ما تبدلهمش ولا يكون فيهم fuite لهنا، fuite interne، هذا ما يخليش الزيت يخرج على برا. الناس كل تبدل فيه هذا، بصح هذا ديما وين نفتحهم نلقاهم يابسين الزوج جوانات هذا. هذا يتصرف fuite interne، انت ما تشوفهاش بالعين المجردة، بصح الموتور يحتاج ال graissage، turbo يحتاج لل graissage، ال moteur ككل، لانه الزيت تصرف فيه fuite لهنا تعاود ترجع لل carter، انت ما تلاحظهاش بصح الموتور مع مرور الوقت يتاثر لها. المعلومة هذه تنطبق قلنا على الفولكس فاجن groupe VAG كل، الفولكس فاجن، مرسيدس فيه porte-filtre même حتى هو فيه double joint، ال CRDI nouveau كيما l'un 7 l'un 6 فيهم joint واحدة لهنا الفوق، l'un 6 HDI فيه في ال porte-filtre بعد واحدة جابده على جهه. كي ما تركبش ال porte-filtre قد قد تشعل اللومبه تاع الزيت، puisque ال pression تاع الزيت كل تعاود ترجع لل carter، وهذه ناس كامل طاحت في ال cas هذه. كيف كيف كيما نحكي على البوجو في l'essence فيه généralement les moteurs كامل فيهم ال système هذا. علاش؟ باش ما يفرغش ال porte-filtre من الزيت. الف تحية ليكم، مرحبا بكم وسلام.